السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش مبروكه ندخل عليكم ان شاء الله بالصحه وطول العمر يا ربي، باش ما تمنيتو نتوما وليداتكم. يلا اليوم ان شاء الله غندير واحد الغريبه، ديروها في هذا العيد، عيد الميلود. علاش لا؟ واقتصاديه، ما فيهاش شي حاجه مكلفه وكتجي واعره، نتمنىكم تجربوها. والمقادير ما فيهاش شي مقادير زعما اللي كل شيء غتلقاو عندكم في الدار. يلا ندوزو المقادير والطريقه اللي غندير دابا معكم غتشوفوا. هنا عندي واحد جوج بيضات، عندي دوك جوج بيضات، واحد جوج كيسان ديال سنيده، خويت الاول غنخوي الثاني. وما فيهاش بزاف هاد، ما فيهاش المقادير بزاف، كتخرج تبارك الله. صافي درت هنا واحد جوج كيسان ديال السنيده، وغنخوي واحد جوج كيسان ديال الزيت بالكاس ديال العنبه. الاول غنخوي الثاني. صافي خوينا الثاني، الكاس الاول ما عمرتش بزاف، غنزيد واحد شويه شويه. صافي هنا درت واحد شويه الملحه، قبيصه ديال الملحه. وهنا عندي جوج خمارات، وعندي هنا قشور ديال الليمون، جوج مرصوات ولا ثلاثه ديال الليمون، كنشدهم القشور ديالهم وكنطحنهم ونحكم في الحكاكه. وهنا عندي جوج خمارات. صافي هنا عندي نص كيلو ديال الفينو وربع ديال الفورص، هي كيلو الا ربع. وبالنسبه اللي عندها دقيق رطب داك الحرش، دقيق داك الابيض هو حرش، راه في اسفي ما عندناش. المهم طربت الزيت وداك تاع الزيت والبيض وسنيده ودوك قشور ديال الليمون، ما نديروش فيها شي حاجه من غير قشور تاع الليمون. وصافي كنطربهم مزيان عبيدينا، وكنزيدو عليهم داك الفينو داك الحرش اللي عندها دقيق داك الابيض الحرش. دير كيلو الا ربع. بالنسبه ليا انا ما عندناش هنا في اسفي داك الدقيق، درت نص كيلو ديال الفينو داك الحرش، ودرت الفورص رابعه. وكاين راه كاين فيه هاد الفينو داك الرطب وفيه الحرش، ديروا اللي داك الحرش. حقيت هاد الغريبه كتجينا بحال تاع اللي كلا عندك كيتسبب السميده، والله مع داك الفينو حرش كيتسحبهم بالسميده وكتجي زوينه. وكثر سيرتو اللي ما كياكلش الزبده ولا هذا كتجي واعره، والله الا كتجي واعره. نتمنىكم تجربوا هاد الغريبه وسهله. دابا تنوضوا تحضروا على اللي شاف الفيديو، دابا غينوض يحضرها، واخا يديرها بحالها بيضه وكاس تاع الزيت وكاس تاع سنيده وخماره وحده وقشور الحامض وصافي. وبدا يخلط دغيا طيب ليه من شي تعمري كوس ساعتي تطيب. علاش لا؟ وديروها ما فيهاش بزاف، ما فيهاش بزاف، المقادير ساهلين. وكتجي نتوما عجينتها كي دايره، اللي شافها كيقولها بالسميده. صافي هنا بعد ما جمعتها راني نوريكم بعد الكويرات، وديك الساعه من بعد غنحيد يدي من العجينه ونوريكم الطريقه. صافي هانتوما ساهله كتكور معانا. هنا غنحيد يدي من العجينه صافي، وباش ندير معكم الطريقه اللي غندير في الغريبه. صافي هنايا بعد ما حطيت السكر كلاصي غير بلتو
وحطيت الماء ديال الزهر. غندير كويرات ونفند الكويره في الماء تاع الزهر بحال هذا الشكل صافي. وكنديرها في الماء الزهر وكنديرها في السكر كلاصي، كنغبيها بداك السكر كلاصي. واللي بغات عاد دير على الوجه الفوقاني دير على الوجه الفوقاني كدهنو بالماء ديال الزهر وكدير ليه السكر كلاصي من الفوق وكتحط. انا ندير معكم كويرات هنايا تشوفوا صافي بحال هكا. اللي درتها كندير لها السكر كلاصي. كنكور على هذا الشكل. انا المهم شاركت معكم كل شيء صافي. هنا غنوريكم انايا غنحط اللاطه ندير فيها بابي كويسو وكندير فيها الغريبه. ونتكلم لكم على الفران تاع الضو. بحال اللي عندها الفران تاع الضو ما تحميش تقول له لا حط فيه الطاوره هذه راه غلط عندكم. اللي عندها الفران هذه بالنسبه اللي عندهم الفران مجهد فيه العافيه مجهده، هو تاع الضو كيكون مجهد. اما اللي عندها عادي راه تسخن الفران وتحطها ماشي مشكل. انا الفران عندي كيضوبل فيه ديال الضو كتذوبل فيه العافيه بزاف. كان بحال العافيه دابا كندف فيه بحال هكا كنشعلو كيدفى صافي كنطيح العافيه صافي. وكنخلي الطاوه ديالي كنديرها الوسط وكنخلي العافيه من التحت ومن الفوق. العافيه بحال كطيبوا شكل صابلي باش ما يتحركش ليكم بحال هكاك ومازال كرد ليه البال كتجي في الطيبيه هذيك صافي. هنايا بعد ما حطيت الغريبه غندخلها للفران ونكمل الشكل الاخر الغريبه الاخرى في اللاطه. هنا كملت الكويرات درتهم كاملين باش يجوني ساهلين. بعد ما طيبت غنطيب الغريبه باش دغيا نخرج الطاوه وندير الطاوه الاخرى تجيني ساهله. انا نوريكم الفران نتوما بحال هكا كنخليه محلول بحال هكا ما كنسدوش وكندخل الطاوه. نتوما كتشوفوا راه بدات كتحمر كتعطينا داك اللوين اللي بغينا. هي الفران ما كنسدوش انا مع كيحمى ليا بزاف. هذه هي الطريقه ديال الفران اللي كيسخن لها بزاف وما كتعرفش طيب الفران تاع الضو. اما الفران العادي راه هذه بحال هاد الغريبه دابا انا وريتكم كدهنت ليها ماشي بحال الاولى. هذه دهنت ليها الوجه ودرتها في السكر كلاصي كندير لها الوجه وكنحط ما دهنتش هذه كامله. نتوما اللي بغيتو صافي كنكورها بحال هكايا. اما الفوق هذه الاولى فنتها كامله وهذه درتها ليها الوجه ديالها من الفوق. المهم اللي بغيتو نتوما غديروه صافي. ها نتوما خرجت الطاوه خرجتها من الفران شفتوها تحمرات يا ربي جات على مزيناتها جات غزاله صافي. داك الفران قلت لكم كتخلوه العافيه مهيله وكتدخلوا الطاوه ديالكم وكتحلوا على الفران تخلوه. هانتوما كتشوفوا الغريبه كي جات يا سلام ما شهيتكم صافي. هنايا نتوما غنقسم لكم هاد الحلوه واخا باقا سخونه. هانتوما شفتوها كي كتجي بحال ديال السميده. الله الا كتحلفي تقولي هادي سميده. المهم الطريقه زوينه وكتجي هي اصلا زوينه. نشكر تنعيا والمهم تجربوا غتشوفوا غتعجبكم كتجي زوينه بصح. صافي هنايا دابا انا باقا عندي هنا الغريبه راه تبارك الله خرجت ليا كميه كثيره صافي. غنحيد انا الطاوه دابا نحيد منها الغريبه ونبدا نفند في الغريبه اللي بقات ليا والاخرى راه دخلتها للفران باش طيب وراه ما كتلصق في الطاوه ما والو راه دغيا بسهوله كتحيد.
يلا نوضو توجدوها نتومايا وديروا بعدا بالكوتي. يلا نتمناكم تجربوها وما تبخلوش عليا نتومايا بواحد الكومونطير وبواحد اللايك. يلا بالصحة والراحة.